وباباك ما يخدمش ولا كيفاش؟ مريض. باباك مريض، وكيفاش يعني دير انت باش تجيب دراهم؟ نخدم ونجيب، نخدم ونشري ونجيب. واش تشري بيهم يعني؟ نديهم من دارنا نشريهم باه ناكلو، ماشي الماكل لدارنا، ماشي الماكل لدارنا، نبيعو ونشري اللي كتبها ربي كتبها.